أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها بسم الله الرحمن الرحيم.
يغشاها والسماء وما بناها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدقت يا رب العالمين.